اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم يا أبا الفضل العباس يا باب الغبار يا سقاء السكينة السلام يا أخشاء كربلاء يا أبا الفضل العباس ات قدام رکھن دی جا کوئی ات قدام رکھن احمد دی جا کیے यो दुख उठ शाम सैन कल्हिए यो दुख खा गए शाला सैन मेरी तो खैर होवे पई होण तई दुख सांभीए यो दुख खा गए इत कदम रखण दी जा कोई उठ शाम सैन कल्हिए यो दुख اللهم صل على السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام على جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا الفضل العباس السلام عليك يا باب الهواي السلام عليك يا سقاء السكينة السلام عليك يا أخشاء كربلاء السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين يا باب الهواي يا أبا الفضل العباس يا لا شبه بن مبارك بحق أبا الفضل العباس والسلام اتنا مؤمنين ومؤمنات فانی جان فرل فرما جنب الجلال جان فرما بالخصوص میرے والد محترم سے خالد شاہ صاحب اور میرے بھائی سے نادر شاہ صاحب کی درجات بلند فرما آل محمد سب کے جنہیں مومنین مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا کسی کو شفا کے لیے عطا فرما بالخصوص ہمارے والد محترم کو شفا کے لیے عطا فرما جتنے مومنین مومنات بے روزگار ہیں رزق عطا فرما بے اولاد مومنین کو اولاد نبی عطا فرما آل محمد کے سب کے شام کی حفاظت فرما ذریعہ اطلق جناب عیدان اسلام اللہ علیہ بحق برکت عباس ذریعہ جناب سکون اسلام اللہ علیہ کی حفاظت فرما آل محمد کے سب کے دشمنان اہل بیت میں مستند فرما تمام شیعان حیدر قرار کی حفاظت فرما اللہم عجل ولیک الفرج اللہم عجل ولیک الفرج اللہم کل ولیک الحجت بن حسن صلواتک علیہ وعلا علیہ فی هذه الشهر المقبول شعب وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن وارزقة عن وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله اللهم عجل لوليك الفرج